حاضرين معنا على طول، اوعوا تفكروهم راحوا. عم نذكركم فيهم بس. حاضرين معنا الصبح وعشية. حضرة الوزير. مشاكلنا الو وبعيشتنا. سمعت في تحت جوا والله وصلنا. ليك؟ ونضل هون؟ تيجي؟ ايه بنضل هون. خلي فيها شوي دقة. بس هلا جايين الشباب كمان، في شباب حكينا والله العظيم. ضووا لي فلاشات please، ويليام تعال حدي. نروح نحن على البيت. لا انا بدي اطلع. بس بقد.